السلام عليكم، معكم كريم وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. قصة اليوم من مدينة دالاس بولاية تكساس الأمريكية، وهي المدينة اللي عاشت فيها بطلة القصة إمبر غايجر. إمبر هي شرطية من مواليد 9 أغسطس عام 1988. بعام 2013 بدأت إمبر عملها بقسم شرطة دالاس كشرطية دورية، واستمرت بهالعمل حوالي 5 سنين لحد ما بيوم من الأيام صارت حادثة غيرت حياتها. شو اللي صار؟ تاريخ 6 سبتمبر عام 2018 لما كان عمرها 30 سنة رجعت إمبر على البيت تعبانة بعد دوام طويل لمدة 13 ساعة ونص، وهي طالعة على الشقة كانت ماسكة موبايلها وعم تدردش هي وصديقها وعم يخططوا انهم يجتمعوا بنفس اليوم. حسب كلام إمبر لما وصلت لفوق لقيت باب شقتها مفتوح شوي، مسكت المسدس ودخلت لجوا. كان النور مطفي بس انتبهت لشخص غريب قاعد بغرفة المعيشة، توقعت انه يكون حرامي. مباشرة اطلقت النار عليه لانها كانت خايفة يكون مسلح ويقتلها هو. انصاب الشخص الغريب ووقع على الارض، بس لما شغلت إمبر النور تفاجأت من الشي اللي قدامها وما عاد استوعبت شو عم يصير. اكتشفت انه الشخص اللي اطلقت النار عليه هو جارها بوثام جين اللي ساكن بالشقة اللي فوقها مباشرة. شو ممكن يكون عم يعمل هون؟ بس لما انتبهت للتفاصيل وللأشياء المختلفة بفرش الشقة فهمت شو صار واستوعبت انها غلطانة بالدور. بدل ما تدخل على شقتها دخلت على شقة جارها اللي فوق وأطلقت النار عليه. شقة إمبر كانت بالدور الثالث، أما شقة جين فكانت بالدور الرابع، ومخطط الدورين كان متطابق بنسبة 100%، وهذا هو الشي اللي خلاها ما تميز. بس طبعا مثل ما قلت بالأول كل هذا الحكي حسب كلام إمبر. اتصلت إمبر بالطوارئ وخبرتهم انها دخلت لشقة جارها بالخطأ وأطلقت النار عليه. I'm an off-duty officer. I thought it was in my apartment, and I shot a guy thinking it was my apartment. You saw someone? Yes, I thought it was my apartment. اجوا المسعفين ونقلوه للمشفى، بس للأسف مات بعد وقت قصير. بدت التحقيقات بالقضية. بالبداية كانت الاتهامات الموجهة لإمبر هي القتل غير العمد، لأنه التحقيقات توصلت لأنه رواية إمبر صحيحة، وأكبر دليل هو تطابق الشقتين تماما. وكمان لو إنها بدها تقتل شخص ما راح تتصل بالطوارئ لينقذوه. بس فكرة إنه شرطية لون بشرتها أبيض أطلقت النار على شخص لون بشرته أسود بتهمة الدفاع عن نفسها رغم إنه ما كان حامل سلاح، وبالآخر تكون التهمة هي القتل عن طريق الخطأ، كانت فكرة مستفزة للرأي العام بالمدينة بشكل كبير. وعدد من المتعاطفين مع الضحية طلعوا باحتجاجات، وهالشي أدى لإعادة النظر بالقضية، وبدت التحقيقات من أول وجديد. ما كان في شهود على الحادثة شافوا بعينهم اللي صار، بس لما توسعت التحقيقات شهدوا شخصين بأنهم سمعوا أصوات بوقت الحادثة. الشاهدين سمعوا صوت باب عم يندق بالمبنى، وحسب كلامهم أنه غالبا هالباب هو باب شقة الضحية بوثام جين. واحد من الشهود قال كمان أنه سمع صوت سيدة عم تقول ممكن تسمح لي أدخل، وهالشي في حال ثبت أنه صحيح بيتعارض مع رواية إمبر بأنها شافت باب شقتها مفتوح ودخلت. كان في تعارض كبير بين الروايتين، وبنفس الوقت ما في أي رواية ممكن يعتمد عليها بشكل كامل. بطبيعة الحال رواية إمبر ما بينأخذ فيها على اعتبار إنها المتهمة، والطبيعي إنها تقول كلام يبرئها من التهمة. أما رواية الشهود فممكن تكون مجرد تعاطف منهم مع جين اللي مات ببيته بدون أي ذنب، خصوصا أنهم كانوا جيرانه وبيعرفوه منيح. اللي زاد الطين بلة وصعب موقف إمبر إنه واحد من الشهود مات بعد شهادته ضدها ب10 أيام بس. بتاريخ 4 أكتوبر عام 2019 انقتل هالشاهد بمواقف سيارات المبنى اللي سكن فيه بعد ما ترك المبنى اللي صارت فيه حادثة قتل جين. الشاهد اسمه جوشوا براون، وهو اللي شهد إنه سمع صوت سيدة عم تقول ممكن تسمح لي أدخل. موت براون بهالتوقيت خلى الإشاعات تنتشر بشكل كبير على وسائل التواصل الاجتماعي. انتشرت إشاعة إنه جريمة قتل براون مدبرة لتبرئة إمبر، وإنه شرطة دالاس متآمرة على هالشي. ورغم إنه تم إلقاء القبض على المجرمين اللي قتلوا الشاهد براون، إلا إنه الإشاعات ما وقفت، والمتعاطفين مع جين ضد إمبر بقيوا عم يطالبوا بالحكم عليها بأشد حكم ممكن. بالإضافة لشهادة الشهود كان في نقطتين ضد إمبر خلال المحاكمة. حتى لو صدقت روايتها بأنها دخلت على الشقة بالخطأ، الخطأ صار بسببها هي لأنها كانت ماسكة الموبايل ومو مركزة.
والنقطة الثانية إنها خالفت البروتوكول المتعارف عليه بين الشرطة، وهو عدم دخول مبنى إذا كان في احتمالية لوجود لص جوا. والشي اللي المفروض كانت تعمله بهيك حالة هو طلب الدعم من قسم الشرطة اللي كان على بعد مبنيين بس. تاريخ 2 أكتوبر عام 2013 حكم على إمبر غايجر بالسجن لمدة 10 سنين مع إمكانية إطلاق السراح المشروط بعد 5 سنين. الحكم كان مرضي لبعض أفراد عائلة الضحية مثل أخو جين اللي قال إنه سامح إمبر. أما السيدة أليسون والدة جين فكان لها رأي تاني، بتقول المحاكمة كشفت الفساد بقسم شرطة دالاس. برأيكم رواية مين هي الصحيحة؟ رواية أمبر ولا رواية الشهود؟ هي كانت قصتنا لليوم، شكرا على المتابعة، سلام.